السلام عليكم الدراري، السلام عليكم الدريات، معكم انور فيتي في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو عند واحد الدراري تيقادوا اللبسه تاعهم تاع الجلود، وغادي نبارطاجي معكم ال plan من A حتى ل Z. داكشي علاش بقاو مع الفيديو، ما تنساوش تدخلوا like وبارطاجيو مع صحابكم وشي commentaire زوين بحالكم، ويلا نبقاو مع الفيديو. المهم الدراري، درك الله وصلنا عند الدري، كنتسنى يحل لي الباب باش نطلع عنده للسطح ونبارطاجي معكم ال plan من A حتى ل Z. الدراري راه وصلنا، لا طلعنا دابا عند الدري، ها هو با زكريا. العون اخويا، شنو هذاك؟ والله الا الري. مزيان اخويا. والدري الاخر سفيان، تحياتي لك اخويا، الله يحفظك ليا. تلاقينا الدراري الله تيغسلوا الجلود وداك الشيء، غادي نبقاو معاهم وخليكم مع الفيديو هذا، وما تنساوش like، commentaire، بارطاجيو الفيديو مع الدراري صحابكم. قرب لي. هذاك الشيء اللي قلت نيت واحد الفيديو تقريبا تيشري بنادم الجلود، اش يدير لهم؟ تيخبيهم وتيعاود يبيعهم، تيقرب العيد ويبيعهم بالثمن، وكلشي ولا تيفهم اصاحبي في هادشي. ولكن ال plan في كاين، هو بنادم هذاك تقول لي مثلا بحال كما قلتي جوج بياسات ب 50000 ريال، جوج بياسات ب 50000 ريال شراهم هو، يعني لا غادي يزعم واحد اخرين يبيعوه بالثمن. راه هي هاد اللي، ولكن بصح ما انا ما نديرش اللومه لذاك اللي كيبيع ويشري. دير اللومه لهذاك اللي شراه، هذاك الشيء قال لك انا. على القنت الاخر شي قناة اخرين نمشي عند البيع شري يقول لك نبيع لك الجلدة ب 300 درهم، 200 درهم، في غادية كنجي دير 25 درهم، 30 درهم، 50 درهم، تجيب شي حاجة واضحة. واحد ال plan مثلا واحد اخر بنادم تيمشي تيضرب الطريق تيقول والله ما هي ولا والو، واش فهمتي؟ هذاك الشيء والله العظيم الا داك الشيء تيستغل بنادم. ملي مشينا البارح لطنطان، فين مشينا هذاك العام فاس والو، انا ما جبت. داك الشيء اش تيكون كان بنادم تيدير بحال هكاك، كلها يا سلام، كلها الجلد باقي بثمنه، تلقى جلده قداش هنايا دايرة 50 درهم، هادشي لا غلات. المهم دروكا جيت عند الدراري لقيتهم تيضبغوا، وكل واحد كيفاش تيضبغ. غنسولو دابا الدري نقول له كيفاش تضبغ وكيفاش الا جبتي الجلد كيفاش تحافظ عليه من A حتى ل Z. سمحوا لي على هاد من A حتى ل Z حيت لصق ليا في فمي. علاش هادي؟ وريهم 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 كي رجعت من اللور. اييه زرقاء سماوي. يا سلام، عقلتو على هادي كي دايرة ياك؟ واجي نشوفو شي جلده في داخله من هنا مازال ما تبغى. غادي نجيبو هادي. شو هادي؟ شو هادي؟ صدق واضح. واش عرفتي لا شحال تاع الوقت تيختصر ليك وشحال تاع الجهد تيختصر ليك؟ لا بزاف الدراري. اول حاجة تدخل تما. ديك دابا هادشي ديال على الملحة والشبه ديالو تا تبغي تخيط ترطبهم واحد شوية وخيط، ديك الساعة تبقى يومين العيد كتخيط صافي، نهار الثاني ديك الساعة ولا الثالث تلبس مع راسك، ما كاينه شحط ليا بنادم، ما كاين البار. المهم الدري او الدري غادي نبارطاجي معكم الانستغرام تاعو اللي هو هذا الدري تيخيط تيفصل تيدير اي لعبه تاع الجلود اللي خاصها شي حاجة يدخل عنده الانستغرام. ها هو الدري. دابا نبارطاجي معكم واحد ال plan، بلاتي واحد اللعيبة كاينه هنايا نحيدوها هو الاول. المهم الدراري دابا غادي نبارطاجي معكم واحد ال plan كيفاش تحيد الخمله من الجلود بحال هكا. شتي الا كانت شي partie بحال هكا في الجلود كيفاش تحيدها؟ دابا الا جبتي الجلود باقي جداد مازال ما باقي، الله جبتيهم تغسليهم، قلت لك غتفصلي الا فصلتي الجلد ولا ما فصلتيش. بحال هادي دابا راه ما مفصلاش، الذبيحة هاد البارحة هادي تاع قلمي قلت لك الا ملحتي المسائل ديالك ما تطولش الجلد، ما تحاولش تطول، ديري بحال هكا ولا شي حاجة وتحطو، خصك ديما تفرشو بحال هكا على الاقل يضرب واحد الليلة، يضربو داك البرد والملحه باش تكرم، فهمتي؟ ولا طويتي بحال دابا ديك الملحة كتزمدها كتذوب، فاش كتذوب كتطلق الماء وديك الساعة كيجي بنادم كيقول لك تنفات ليا كذا، فهمتي؟ هو كلشي على الاول، الا شديتي داكشي وطليتي فيه في الاول راه يبقى معاك، ما غاديش تنضف، ما تخاف من والو ديك الساعة. وبنادم يكثر الشبه في الاول وصافي راه ما يخاف منو، داكشي يسخر لك. كما قالوا لكم الدراري الغسله الاولى هي كلشي، une fois تغسل الجلد تاعك وملحتيه مزيان ما تجمعش الجلدة، خليها ديك الساعة مهلوله يضربها البرد، حيت الا جمعتيها غادي تذوب ديك الملحة وبحال ما درتي والو، بحال كبيتي الماء في الرملة، بحال كما داروا الدراري دابا. خرج لي. Une fois تخلي الجلود بحال هكاك تيرجعوا، تخليهم واحد الليلة ولا جوج ليلات تيرجعوا بحال هكا. ديك الساعة عاد تبغهم بليمون، ولا شوف الطريقة اللي مسلكاك نتايا، حيت ماشي كلشي تيدير ليمون، ليمون صعيب شوية. داكشي علاش الا بغيتي ديروا ليمون عيطوا لشي دري ناضي في ليمون، يعني ما غاديش يدهشروا. Une fois تتبي تطبخوهم تتحيدوا منهم الملحة بحال هكا اللي كيدير دابا، بحال كيما تيدير دابا زكريا، تحيد الملحة اللي ما لاصقاش من الجلدة، ديك الساعة عاد تيدبغ. باش تجي ليمون ديك الساعة تجي حتى في ليمون ساهل، فهمتي؟ بحال تكررت الا الحياة خليتي فيها ديك الملحة راه كيترش الملحة، يقدر تسلح لك شي ولا شي حاجة راه تعورك. لا ما يكون داكشي يكون داكشي ناضي بستيكي. وبالنسبة للناس اللي على برا تيقول لك علاش يدبغ الجلد، حيت باش تحيد ديك الشحمه ما تبقاش الجلدة خانزه. حتى لازمنا من حدا شي واحد في ايامات العيد الكبير ما يقولش يف خانز. غادا نشوفكم هذا العصا. دابا كيكشن غا سيدنا ما خاص باش يلصق زعما. يخدم بليمون اول مرة ولا شي حاجة باش ما تضربوش ولا شي حاجة، كاين ها شي اساسيات وصافي. تحكم هادي مزيان، ليمون تحكمها ضروري. انت شكلك كتهرب في اليد. تحكمها وتعول على شوية ديال العيافيد، ولكن هاني وهاد اليد ديما خدامه او كتالسو شوية. هاد اليد هادي ديما كتكون تحت البلاصة فين كتضرب انت، فهمتي؟ حيت الجلدة كيتلوى. ندير بلان الا بديت فيني خص ديما الجلد يكون مجبد بحال هكا دابا. بحال هكا دابا. شتي هنا كده، شتي كده، شوف هنا كده باين واضح فين. كما قلت لكم سفيان بغى يشرح لكم غير شوية، وكتبقى ديك الاحتماليه تاع انك تضرب يديك وارده في اي دقيقة وفي اي لحظة. داكشي علاش من الاحسن الا بغيتو تستعملوا ليمون، من الاحسن تعيطوا على شي واحد تيعرف يخدم بليمون. هذا كنصيحه وصافي، حيت صعيب صراحة الله، ولكن في نفس الوقت هو تيختصر عليكم بزاف تاع الجهد وبزاف تاع الوقت. هانتوما شوفوا الدراري كيفاش خدامين، ديما تخدم وانت يا واقف، هذا هو ال plan. المهم شوف شحال تاع تماره، وفي الاخر تيجي عندك شي واحد تيقول لك الجلود خانزين. شوفوا شحال تاع تماره الدراري. النتيجة كي رجعت شتي هذيك كي دايرة، شو هذا الجنب هذا هنا وشو هذا مازال ما تضبطش بليمون، الملحة والشبه حتى جمعت كلشي. وقال لك والو تنزل دير كاسكرو، يلا نزل نديرو كاسكرو. المهم الدراري انا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش تخلوا like، بارطاجيو الفيديو مع الدراري صحابكم، مرحبا بكم ان شاء الله. هذه هي البداية تاع هذه السلسلة هذه اللي غادي تشوفوها بزاف تاع الفيديوهات، داكشي علاش تهلاو.